كنتمنى حظ سعيد وموفق للطلبة في شيء الامتحانات القادمة. ما تخافوش، ما تدهشوش، راكم غتوفقوا ان شاء الله. وولدي السلام عليكم. بعدا كنطلب لكم ان شاء الله الخير، ان شاء الله يا ربي الله يسهل عليكم. عندكم الامتحان ان شاء الله نهار الاثنين، كنطلب لكم ان شاء الله تمشيو فرحانين وتجيو فرحانين. هادشي كنطلب الله ولدي، داكشي اللي كنبغي لولدي ان شاء الله كنبغيه لكم كاملين، طلبه كاملين. الله ينجحكم البنات والدراري، الله يسهل عليكم، الله يفرحكم ان شاء الله. العام الاخر ان شاء الله غنشوفكم فرحانين وتوصلوا داكشي اللي كيتمناو لكم والديكم ان شاء الله يا ربي. والله ان شاء الله من قلبي كنقولها، من قلب ديالي والله العظيم، الا راكم عزاز وراه بغيت لكم الخير ان شاء الله يا ربي تسهل عليكم والله يفرحكم كاملين. وكنغتنم هذه الفرصه باش نتمنى للطلبه ديالنا يفوتوا الامتحانات ديالهم ويدوزوا الامتحانات ديالهم في احسن الظروف. كنتمنى لهم التوفيق خالص الاعماق، وكنتمنى لهم ان شاء الله ما يدوخوش، ما يتلفوش، فهمتيني، يثبتوا راسهم والله ينجحهم. وراه كنبغوا لهم الخير وكل الخير ان شاء الله والنجاح للجميع يا رب يا رب. الوغ بارابور او سي اف اللي ما بقى لهم والو، اللي نقدر نقول للطلبه هو راه ماشي بحال السبور، راه ماشي المهم هو المشاركه، راه يفو تو دوني بور ريوسير فوتر اني ان شاء الله. يلا بون كوراج. هاد المناسبات ديال الامتحانات الدراري ما تخافوا ما تدهشوا، ونتمنوا لكم النجاح ان شاء الله في الحياه ديالكم، وزيروا راه يكون غير الخير ان شاء الله، وهذا هو اللي الله يسهل عليكم. Hi, I am enjoy to talk about your next exam, and if I have advice to give you, it's about to work and work and work. It's the only solution to be successful, and so you have to concentrate yourself and focus on your subjects, and be optimistic. And this is the only way to success. The easy ways are not the solution. So hard work, but with no fatigue. You have no to make more stress in your work, and you have to be confident in your exam. And go luck. Bonjour. Donc la récréation est terminée. Maintenant les examens lundi matin 8h30. Les examens vont commencer. C'est pas grave, ça va passer. Le plus important, c'est de rester concentré, c'est d'aborder les épreuves une à une, de faire un bon parcours, parce que bon, il y aurait peut-être des faux pas au début, mais il faut pas que ça vous déstabilise. Il faut continuer à rester concentré. Il faut bien s'organiser. Il faut travailler en équipe, en groupe, partager le travail entre vous. Aussi bien dormir, je pense que c'est quand même quelque chose qui va vous servir surtout en fin de semaine, hein, lors des derniers examens. Il ne faut pas tricher, d'accord, c'est pas bien. Voilà, alors si j'ai un dernier conseil à vous donner, c'est que les examens, ça fait partie de la vie, hein. Moi aussi je suis en train de passer un examen maintenant. On me demande de vous parler avant les examens et de vous motiver, et ben ça me stresse. Je ne sais pas si je me suis bien sorti, mais je l'ai fait, et j'espère que vous allez, voilà. Alors voilà, bonne chance, bon courage, je vous souhaite tout le bien du monde. بمناسبة نهار الاثنين تنقول لكم بون شونس في الامتحانات، ما تستريساو ما والو، ان شاء الله كلشي غيدوز مزيان. هذه نقول لكم واحد بتيت اكسبيريونس، هي انني الا دخلتي داكشي اللي في راسك ديرو داكشي غيدوز مزيان ان شاء الله. ما فهمتيني، ما تحاولش بانك تبلبل صاحبك ولا تبلبل الاخر بالمعنى واحد اخر بانكم ما تريشيو ما والو. حين الا بلبلتي صاحبك اللي حداك تحاول تنقل منه ولا ينقل منك، انت ما تستريسا انت ولا تستريسا صاحبك مزيان. دونك حاولوا انكم تخدموا اللي في راسك ديروا، وان شاء الله يكون خير. توجور الا كان شي حاجه اللي في راسك هي اللي تدير في الاخر توجور غتفاليدي. ما فاليديش كاين الراتراباج ضروري شي شويه، حلاوتها هي الراتراباج، ولكن ماشي كلشي يرجع لك الراتراباج. حاولي تستراتيجي راسك مزيان باش انك ما يبقاش لك بزاف. وبون شونس. بالنسبة للطلبة
كانت له مسار جيد ان شاء الله. وهو الاساس هو انه الانسان يحاول يصبر ماشي مشكل، ولكن كيخصو يجتهد، يحاول انه يجتهد، والتوفيق باذن هي كما كان الحال راه شي حاجه ما كتجي سهله، ولكن مع الاجتهاد راه كلشي ممكن. وكنتمناو التوفيق باذن الله. وتيجي الطالب انه ما يحاول انه يتكاسل اي كما تيقولوا من جد وجد، يحاول الانسان انه يجتهد والتوفيق باذن الله. في الحقيقه كنقول الطلبه يجتهدوا في الدراسه ديالهم. الامتحان ماشي هو الامتحان راه كيخلع، ولكن الامتحان هو واحد الامتحان اللي هو كيمتحنك واش انت متفوق. وهذا التفويق هذا فيه واحد الميزه خص يفرح بها الطالب ويفرح بها الاستاذ ويفرح بها الموظف، حيت ملي كنشوفوا طالب نجح يعني كنفرحوا كافه، حيت ساهمنا معاه وغادي يخرج هنا كسفير اللي غادي هو وجهنا. وكنطلب وكندير وكنشير واحد الكلمه للطالب، ما غاديش يكون عنده داك التخوف او اللي يقول راه الامتحان واحد الجبل او يعني غير داك الشيء اللي قريتي وداك الشيء اللي اجتهدتي فيه هو اللي غادي يكون. وحاول يجتنب الخوف راه كيوقع لك واحد الخوف يا استاذ الطالب، راه كيوقع لك واحد الخوف. وكنلاحظوا حنا هذه الملاحظه هذه ملي كتجي لعندنا كنحسوا بك بانما انت خايف، وهذا ماشي خوف ولكن هذه فرحه وبهجه بالنسبه لينا ملي كتقدم لينا وكيجيو طلبه كلهم بيدوزوا الامتحان. خصنا نفرحوا، خصنا حتى حنا بينا نزيدوا للقدام باش بالطالب بالباحث بالدكتور بمجموعه ديال الحوايج اللي كنشوفوا فيك، ماشي تجي هنا كمؤسسه كتخلع لا، ولكن كترقيك باش تكون انت واحد الانسان متفوق وتعطي لواحد الوجه للمدرسه في جميع الامور، في الدراسه ديالك، في الحوار ديالك، في الاخلاق ديالك، في الانسانيه ديالك. ان انت واحد الانسان، واحد الطالب راه ما سهلاش في القول ديالو، ولكن في الفعل ديالو راه شي حاجه ضخمه، وبغيناك توفق في امتحانات. ونطلبوا الله تعالى التوفيق في جميع، في قراءتك وفي سيرك وفي نجاحك وفي عملك. والسلام عليكم ورحمه الله.